أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، بنرحب بكم في فقرة جديدة من فقرة الصيدلية التي في بيتك وبرنامج روشيتا. النهاردة معانا روشيتا لعلاج السعال والكحة الناشفة لدى الأطفال والكبار. تابعونا بعد الفاصل. أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، رجعنا لكم فقرة جديدة من برنامج روشيتا. تابعونا. النهاردة بنتكلم عن الكحة والسعال، والسعال بيكون سبب رئيسي في إضعاف عضلة القلب إذا استمر لفترات وجيزة. النهارده جبنا لكم إيفروبنت ده متميز جدا، وبيعمل على القضاء على السعال والكحة سواء كانت ناشفة أو كحة عادية. كمان إيفروبنت آمن جدا للأطفال من سن سنة وحتى 70 سنة، آمن للحوامل، آمن في كل شيء. بس احنا القاعدة بتاعتنا لابد ان انت تستشير الطبيب او الصيدلي. إيفروبنت متميز جدا في علاج السعال، هو سعره 17 جنيه وربع او 18 جنيه. متميز. الجرعة بتاعته بتكون 3 مرات في اليوم كل 8 ساعات. معلقة صغيرة في المكيال عندي للأطفال الصغار، ومع مكيال كبير للكبار. بنأكد إن الكحة خطيرة جدا، بتعمل إرهاق. تحياتنا مع كان شمس العالم الذهبية، صوتك ذهبي.